السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours في magasin جيمكا بلوس. خوتنا كما العادة دخلتنا سلعه جديدة نقية شابه بزاف، وسومه اللي تحبها نتايا، السومه اللي تحبها نتايا. خوتنا دخلتنا doudoune gilet كيماكس français ف l'origine، حاجة بزاف شابه. ها ال poche تاعها ما يبانش بزاف شباب، من الداخل عندها poche doublure بزاف شابه avec capuche، باينة حاجة بزاف شابه. دخلتنا فيها ال noir وتانيك الماركة تاعنا وضارب وحده في ال bleu. هاي bleu les tailles من ال S double XL، équipe les tailles من ال S double XL، doudoune en manches كيماكس français original، حاجة شابه بزاف. voilà هاي بلا capuche تاعها فيها deux couleurs، فيها ال noir هذه اللي لابسها الماركة تاعنا، وفيها ال bleu nuit هذه. voilà هاي ال bleu nuit حاجة شابه بزاف، سخونة خفيفة. le prix تاعها هذه 3800، وكي تجي عندنا باينة حنزيدو نتهلاو فيك، باينة نزيدو نتهلاو فيك. خاوتي ربي يحفظكم وبارك الله فيكم، ان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم.